ده كده بيشتغل، دي الطريقه اللي بيشتغل بيها. ادويه السعال الجاف دي ممكن تلاقيها في الصيدليات، عباره عن تركيبه دوائيه باكتر من ماده فعاله، مش بتكون ماده واحده، بيكون معاها مضادات الحساسيه، مضادات هيستامين، الخ. طب ادينا امثله علشان نعرف الادويه اللي في مصر. مثلا هديكوا امثله عن السوق المصري. في دواء اسمه سيلجون. الدواء اللي اسمه سيلجون ده موجود منه قراص للكبار، نقط للفم للاطفال، واقماع او لبوس للاطفال برضو. ده مهدئ للسعال، للكحه الناشفه او للسعال الجاف. كمان في دواء اسمه سايرينول، ده شراب فقط، برضو مهدئ للسعال الجاف ومشتق من مشتقات الكاديين لو تفتكر. من الأدوية الجديدة برضو اللي موجودة في السوق المصري حاجة اسمها كافكات، المادة الفعالة اسمها بيوتاميريت ستريت، ما علينا من الاسم بتاع المادة الفعالة، بس ده مهدئ للسعال ومضاد للالتهاب، وبيقلل تقلصات كمان البرونكوسبازم، أو لو في الشعب الهوائية فيها تقلصات هو بيعالج دي كمان من أدوية السعال الجاف مشهور جدا وممكن نكون كلنا تعرضنا ليه، دواء اسمه نوتوسيل. النوتوسيل ده في مادة فعالة برضو بتهدي السعال، وفيها برضو فعالية مضادة للالتهاب. فالأدوية دي اللي بيكون ليها مفعول أكتر من مفعول دي بتكون مفيدة جدا، مش بس بتهدي السعال، لا دي كمان لو في التهاب بيروح كمان فيها فعالية مضاد للالتهاب. كمان في دواء معروف جدا في السوق المصري اسمه ترايمينيك كوف اند كولد، ده برضو في مادة فعالة اسمها دextromethorphan، مشتق من مشتقات المورفين لك أن تتخيل، بس بجرعات قليلة جدا وبتعديلات كده في التركيبة بتاعته، بيكون مهدئ للسعال جيد جدا. وكمان الترايمينيك كولد ده الدواء ده فيه كلورفينرمين ماليات، يعني في مواد أخرى فعالة غير المادة المخصصة ان هي تكون مهدئة للسعال، عشان يكون مهدئ للحساسية ومضاد للاحتقان. كمان أدوية كتيرة موجودة في السوق المصري والسوق العالمي بنستخدمها لتهدئة وعلاج السعال الجاف. هنكمل كلامنا عن أدوية السعال في الحلقة الجاية إن شاء الله. ما تنسوش لو في أي أسئلة تسألوها لنا على صفحة الفيسبوك والإنستجرام واليوتيوب الأجزخنجي. شكرا لحسن المتابعة وأشوفكم في الحلقة الجاية إن شاء الله.